قهر ضغط 5 والله. شعرت من يوم بديت كذا والله ما ترى وكان بصور لكم انتم حبايب. ترى ما عندي حساب في التيك توك، يعني لا تسألوني عن حساب. اشترى لي بالتيك توك ما احبهم وحرموا. شفتوا كيف ترمي عندنا قنبلة؟ طيب نسيت موضوعكم. انا بس هايكم Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left. ما قدرنا نذبحهم. فزنا وإن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسوا منا اللايك والسبسكرايب والكومنت، ويلا باي. نحبكم والله، إن شاء الله تدعموني، لازم تدعموني. خلاص باي.